شي كما يعلاتكم زتخوروا جنرال تادس وردة استخوروا دكتور كيراس قعش استخبر كي دكتور ألغانش تسمى استخبر كا آتو طلعون ترقي استخبر كن ممهر نقست قرد استخوركم لعلوة مرارحان ممهرانن نايمن قصر رحتنيان بفلاي كا ناي اوقات منج زخونكم ممهرانان انكو على وزعلة زي يبصحكم وزحنا خبد فتو بمقصال ناي ممهران علات بمخانو لتفلي تحستو ويز تفلي اوقات كوينة تيكونس بعقمنا خابز لنا ممهرنا نستعوز كابز بالحسابي لمنتاي لممهر زي تخبر عدن تخينا عبس ألمات تنبر عدن حدايو لمنتاي زي تمهار ولدون تهاليو عبس ألماتن عبد خنة زنبر هزب سلزخنا لمنتاي كابنا ورنالو سلطاني أبناء عالمنا خافتم سلطنات زنبرنا محورسب حدينا أب عالمنا أفتو زنبرة ناي سلطاني زمانات حمشت عدتات نيران كافتن حمشت حدا أكسوم كن قدامي كوينو أبستفال عليه جزءاتات زمان كلن حمشتين ناي مودا ناي مفرس عدل قديمون انتقوانا جن اتن 4 كاوزو ودق قالو أنفت تاي جيجانا إلى تماهرا تسين كلن أبسلطاني ركبه أقسم كن قدام جن كسكع هذه مسودة أي تسأل لمنتاي زبل أو كلنا حتى يبل قدم سب نيرنا قدم عالم نيرنا مجابا يا جنزب أبزي ولو ناوت حرشة سلطانية أبزي ولو ناي كل عالم تكون لجي أبزينا ولو نورنا طبب لحزنا محبرسة لمنتاي حزي ناي تكنولوجي لبعلنا وفرنا إنه العلو تسئيننا زبل حتو عب تمهرتن سلزي سرحنا إزملستو ملسو قدام مهرنا انتاي مخانو سلزي فلتنا سلزي كتسئلنا عب استفال عليك زيون نقيحنا إلنا عب 10 شمانتك في زمن نشتاي كنتس عب زمن دقيق استيفانوس لتوسنا 10 شمانتك لهاز يوهانس توريتات متيوم انتخوانا قد كنت تلدلا اي تتقمنا اللومن كنت تلدلا اي كدنان عن فتر انا مزينا انتخوانا كل جزية بناي وصاء حيلي اي نوررن بارنتين جزء نبلنا جن عبد خنتن عبد تكنولوجين عبد طبابن كعا نجزء لنا سلازي واقع خافيلنا ليتجزأنا لوجه ليتجزأنا لمن تاي بسرحنا بعلنا بنخلو بقليل نمبرك خلنا زبل حتون ناي كلنا جزعيه يخون مالتي سلازي ناي كلهم أكيداتات زيهم متي قصيلون تودكت قصيلو أبعلنا مكففال جميرنا مبتتان جميرو تمرت بيتات عانيو بقات أمو خوينو كل جزية جيغانو إنا نبل نشنفون جن أمريت بوتانان آذن نتاتنان أمونغو هتساون تنسل الكايد انسسانان أتكلتنان هافتنان جن نهيت تورنت لصورخا نصوص للخانة عزوز قد يجورو واجا يخفلنا انتو خوينو كن كفلا لجبنا انتو خوينوون أب مريتنان هافتنان تيكونس أو كالي بوتا يخون زلو أوزي بعلنا نخفلو واجا ناي هيوت مسبات تيكونس ناي هافتن انسسانان توفطر هافتنان ون قدي الناس اللي زحلف زلو سلازي أمم هاران كل جزية خمتلهم دو كاوزي بزمت الشجرات بأقوى بزي مفتاحنا لتم هارا ولدو لمن تاي وزي تنبر لبالبهيل كم محبر سوون حزل لنا لمن تاي لتم هارا مهورن عقم زلو ونقاداين زحشة جيجنا زخونن عدو إذا هنز أو عدو إذا قلقلنبر تسدات يكونن لسدات جيجنا تيكونس فرح ويكا حما أنت ولا يقول مجنان يكون
لي عدخان إخا تهنس سلازي عبيتن سلطان تكنولوجين كمصة تخوينا عدنا أنت صريحنا أنا عدنا أنت هنسنا سلازي ولدم حزبم محبر سبن كلنا بيت مهرتنا عب تجراي كنا مهرد آخر وعيال زلنا نبر عب دقة أوروبا بحر شجر نولو لمن قد خونا يقبون إتهم بحر وعدو كينهم لهانس ولوجاجونا لو بعلم لبعلم سلل صرحو بيت مهرتهم سلل هانسو ما مهرانهم سلل خوري كالي لتفلي عدي وي لتفلي ملك عمدري ولمن بيانس انت خوي ناقص እግዚአብሔር ካብዛ ዓደለና ተፈጥሮ ወይ ከም መልክዓ ምድሪ ተጋሩ ኢና ወይ ኢትዮጵያውያን ኢና ለምንታይ ሓደ ወድ ሰብ ልኽነብረላ ተፈጥሮ ሙሉእ ባከች ለዓደላ እትንሄናዮ መልክዓ ምድሪ ስለዝኾነ ኣብ ካልኦት ዓድታት ሓደ ዓይነት እግዚአብሔር ለዓደሎ ሙሉእ ባከች ኣይኮኑን ለወድ ሰብ ዘልይዎ ሙሉእ ጸጋታት የውሎምን ካብ ደገ ወይ ካብ ገራውት እናምጹ እዮም ዝጥቀሙ ንሕና ግን ሙሉእ ዕድለት ፈጣሪ ዓዲልና ግን ለይተጠቀምናሉ ገና ዘለና ኢናሞ ለማማህርና ክብር እንተሂብና ቤት ትምህርት እንተሃኒጽና ለምንታይ ክንመጽና ለተምሃረ ወለዶ ነፍርለና ለተምሃረ ወለዶ እንተፈሊና ናይ ሓንታ ዓዲ ለተምሃረ ወለዶ ወሕስ ነረጋግጽለና ሳይንስን ቴክኖሎጂን ፈጠራ ፈጥር ተኾይና ለተምሃረ ወለዶ እንተሃሊና ስለዚህ ኣብ ትምህርትን መምህርን ስራሕ ንብለና በተለይ ብዙ ዕለት እዚ ልተኸወርኩም መማህራን ክብሪ ይግበአኩም ካብ ወለዲ ቀጺሉ ናይ ህይወት ብርሃን መራሕቲ ስለ ዝኾንኩም ለባዕልትኩም ክብሪ ይግበአኩም ሞራል የለ ሓደ በተለይ አድልዎ ለይብላ ቤት ትምህርት ያ ንፉዕ ተምሃራይ ብንፉዕነቱ ክቕጽል ሰነፍ ተምሃራይ ላው ንፉዕ ለኸመጽእ ለይትን ቀትርን ትጽዕር ብለየድልዎ ብፍትሓዊ መን እዩ ዝመምህር እዩ ስለዚህ ክብሪ ይግበአኩም ለኣኻትኩም ስለዚህ እታ ቤት ትምህርቲ ብለየድልዎ ፍትሓዊ ለባዕለይ ክጥቀም ተይወልኩም ኣብ ሽግር ኮይንኩም ሓላፍነት ኣለኒ ኢልኩም ካብ ወላድ ለዓቀብ እትህብዎ ግልጋሎትን ፍትሕን ካምታ ቤት ትምህርቲ ሙሉእ ፍትሓዊ ትገብርዋ ዘለኹም እቶም ዘመሃርኩምዎም ላብ ዝተፈላለየ ደረጃ ለሓልፍለውን ኣብ ዝኸዱሉ ቢሮታት ኣብ ዝኸሉ አገልግሎት ታናታትኩም ኣሰር ተኸቲሎም ለኸዱ መልእኽተይ ክኾን የመሓላልፍ ክብል ይደሊ ብምቕጻልቲ ዋናናተይ ካብ ህዝ ንድሓር ይኣኽለና ጥምየትን ስደትን ፍልጠት ኣብ ዓድና ብዝብል ጌርና ከምናተይታ ይብለኹ ቤት ትምህርት ክንሃንጽና ህንጻ ዕውቀት ዝህብ መምህርተ ዘይውሉ ትርጉም ስለ ዘይውሉ መጀመርያ ኣብ ጭንቅላቴና ክንሰርሕ ዝግበአና ህንጸት ስለዚህ ካብ ህዝ ንድሓር ብናተይ ቤት ትምህርቲ ክንሃንጽና መማህርና ክነኸብርና لبحر معدن خدول تيكوناس إتن عبد جزلوا إنفرستات عبد تجري لخونا لمن قدي كنفترينا يغني له